اسمع، هاد la photo واش جابها لنا؟ قنسي قلت يعني نستبركوا بيك اليوم fond d'écran وغدوه بيرو، فلربما اكثر ونولي استاذ كيما انت. ربحت على فوقيرتك انا اللي نشوفها كل صباح في البيرو، زد درتها لي fond d'écran. يقولوا من شبه استاذه متى ظلم. فما ظلم. إيه، بدل التصويره دار هو والحرام تاعو. ما شاء الله ما شاء الله. تسمح لي برك نخرج كمل الخدمة لبرا. ما تروحش، تبقى هنا. من هو؟ ادخل ادخل. انا اللي نقول ادخل على بالك. توا قال ماكش معول تتربى خلاص. امشي حل الباب. تفضلي. تفضلي مدام، تفضلي. Bonjour. Bonjour. بو حفص، روح جيب لنا ال dossier تاع القضية تاع البارح، روح. صايرة عندك في la droite. لا قصدي روح عيط لمول قضية الاخلاء وقول له باللي راهم اجلوها، روح. عيطت له وقال لي مانيش مقصود. روح جيب لنا مالا زوج قهاوي، روح. هم يطيبوا. والله نقول لك جيب لنا زوج jus d'orange. قمزه شينه. ميرسي. لا شكرا على ميرسي. تفضلي يا مدام، وش هي القضية تاعك؟ جيتك على استشاره قانونية. Bien sûr، راني هنا، راني نسمع. راجلي راه باغي يطلقني ورفع القضية لدار الشرع. الرجال راهم ما يتامنوش وما يعرفوش صلاحهم. انا مانيش باغي نطلق انايا، كي ندير معاه؟ استاذ غير شوف كي دير، الله يرحم بوك انا ما رانيش باغي نطلق. راكي sûre ماكش حابة تطلقي؟ على كل حال الوقت عندك، ولا بدلتي رايك نطلقك في دقيقة. المهم ما تحيريش روحك، راكي مع حقو، محامي كبير. باكش على باغي يطلقني؟ بغى يطلقني على خاطر الشخير تاع الليل. ما بغاش، ما بغالكش تمرميد، حب يطلقك غير باش تهني من الشخير تاعو. هي زعما الصحة انا اللي مفهوم. الشخير راه مرض العصر يا مدام. يتبرادي. والدراسات تقول أن المرأة الجميلة لازم تريح على بعد 100 متر على الأقل من الشخص اللي يشخر. أنا اللي نشخر ماشي هو. كان لازم يصبر معاك في سبيل بناء أسرة، في سبيل بناء عائلة كريمة، ولازم الجهاد والنضال، لازم العطاء، لازم. أستاذ قصدي كان لازم يصبر معاك. أنا جبت لك الجو. ها أحسي ولا قاع عليك. راح نمشي غالك.